Bon شغل نتوما اللي على بالكم. درت ما جيت ما درتش شغل، ولا درت نتحاسبوا كاع، راه مشكل شغل. Enfin خدمتكم هذه شغل ماشي قال باش. Oui انا هو فضيل، جيت في 1981، جيت في مارس اللي يجي قبلو فيفري يجي موراه افريل بعد mai juin juillet et cetera شغل. Enfin العام طويل. شما جانا طبيب، احنا ساكنين في دار عمي شغل، بابا يقول له خويا ويما تقول له لوشي، حنا في الدار enfin شغل في الدار حنا ثلاث بنات وجوج طفلات وانايا شما كاع حنايا شغل شتا في الدار. Mais ذاك تجي ماني شغل ماني يما شغل يما عندها يماها، إيه شو يما عندها يما، سبحان الله. إيه شما انا نعيط يما، نعيط لها يما وهي يما تعيط لها هي. إيه بارك الله فيك، يعطيك الصحة. هذه كتشلي عليها فطور هذه. شوف أنا بروفيسور، شوف باش تكون بروفيسور لازم تكون artiste، تكون artiste لازم يكون عندك ال goût، تعرف تلبس، ما تعطيش بيديك، non ما تعطيش بيديك، لازم تربية، لازم هكا كيما راني نهضر انايا. شغل انا كي نشوف malade يكون مريض نعرف واش بيه، يقول لي زعما كلشي شطر، باين بلي كلشي شطر ماشي la cheville، لازم يخدم راسك. شوف انا كي نشوف ال malade وقف على رجلي شغل نحب نبكي، شغل تجيني la chair de poule. شوف لحمي تشوك، ها شوف سبحان الله. شوف باش تكون بروفيسور ماشي روح وتولي بروفيسور، لازم تكون شغل comme acteur، ماشي روح ولي comédien، ماشي ما نخطوش الامور، non كل واحد يجم بلاصتو، ماشي روحو. شوف انا عندي واحد 15 ملي كنت طبيب، ودوكا ça fait 5 ملي راني بروفيسور. شوف بروفيسور عندي griffe تاعي في الفيسبوك، عندي في الانستغرام، وعندي في اليوتيوب. شما راح نولي شغل professeur influenceur. Non ماشي سبيطار، كي كنت طبيب كنت نخدم في السبيطار، دوك راني بروفيسور نخدم في l'hôpital. شما شوف الدواء كي يكون راح يدور عليه العام، شما la date تاعها تخسر ولا شغل يروح خسارة هكاك، شما نديرو عليه promotion، نخرجو نبيعو في الفيسبوك وفي الانستغرام، نبيعو شغل ماشي. وكاين من ذاك كيما في الحومه شغل عجوزه تلاقى بها ولا تقول لك حمر وجهك اعطيني شوية شيروم، ولا تكون مسكينه هكذا تعرف، نعطي لها شيروم، نعطي واحد يكون يتفلك في الحومه نعطي له مقطن. شغل انا بروفيسور تاع حومه، تاع برا، تاع جنان، تاع حديقة، تاع كلش. ايه بصح حتى تشوف انت السيد هذاك جا صاحبي قادوش طرطك صاحبي، حتى عشينا نجبدو بفروطوره ونشيقو ونشاشة فيها صاحبي، خسارة كبيرة. هذاك 12 مليون وساعدته بيه. شوف هو كان يفويشي، كانت عنده fuite، في هذيك ال fuite انا واش درت له gouttière شغل قلبت له، مش عارف فهمني فيها شغل هذه داخله شوية في l'amitié، لازم تكون شوية. درت له شغل gouttière قلبتها للفوق، شما ولات كيف فواره، شما درت له ولا يدير retour شغل كيف فواره. Oui عقلت هذاك السيد شبه البالون نص نص صاحبي، جلدت بومبي تحسبو ballon réglé، قال لي جيب لي التصويره تاع توم كروز، حب يولي شبه توم كروز، ويشبه خاتي باين تبيع ديول. ايه قلت له impossible. شوف واحد اخر قال لي يعاودوا عليك عندك سمعه شابه بروفيسور كذا، خدمته. Bon خرج يشبه البابات خاتي باين تبيع ديول، عنده باين خاتي باين داير les moustaches. سبحان الله ان شاء الله. Enfin اي بصح هذاك جا ليا قال لي ما نشوفش في الليل ماشي مليح، قلت له باك تسوق في الليل، عطيته تاع النهار، قلت له هاك سوق في النهار وخلاص. قال لي انا نشوف نكذب الناس انايا، قال لك نشوف نعطي له certificat، درت له تاع الحروف بالك دار accident حشيه بالك في الليل. اي صح دار في النهار، شما بصح انا كي نقرا الحروف نقراهم شوية شوية، قرا A B D E. را خا اي ار ح غا شا، مش عارف كان حافظ ولا جوجالي. الناس حرامية، شوف الناس ما تخافش ربي، شوف شفت كيف الناس ما تخافش ربي. اي شحال اخدم انت معاهم هذو الناس، سبحان الله شفت كيف. اي شا شمي تقرا باش تولي professionnel. اي شحال بيروحوا يقراو في ال couche 7 سنين ويشوفري في الجامعة، c'est vrai صح. اي ما يشاله. شوف انا جارنا طبيب، قلت لك في الاول هي مسجله عندكم بلي جارنا طبيب، شما انا كنت نخدم عند الباب، ندخل الناس نخرجهم، نشري les sandwichs، نشري قهوة، نشري له الدخان professionnel يتكيف عباك، ويقولوا ما تكيفوش بصح هو يتكيف. شغل انت اللي حبيتها حتى عباك وليت نكتب كيما هو، خاطر نشوفو شغل فت الصنعة، شغل حتى طلعت ال niveau، حتى الكتيبة وليت pharmacien ما يفهمنيش، ولا pharmacien تروح ما يفهمش كتيبتي، tellement ال niveau طلع بزاف. وشغل شو انا هضرت على la médecine، شغل لا تو شغل نحب نتشوف، والله نحب نتشوف، نحب ريحه الدواء، نحب شغل نحب نعاون، نحب شغل نيتي صافية انايا، انا نيتي شغل نداوي الناس، شغل سبحان الله وليت بروفيسور غير بالكلمة، سبحان الله شت. فيها شي لونها شي كيفاه، شغل ما غلطت انا غلطت لازم قرايه، لازم الواحد يقرا. شو عباك بيناتنا كنت نغزر في المراية ونقول شغل انا ماشي professionnel، بصح لازم نكون professionnel باش الناس شغل عباك نحب la médecine، نحب ريحه الدواء، نحب ريحه l'alcool، شغل نفحفح به، شغل نحب نشوف التكه كي شغل قبل ما ديرها، شغل كيف ترمي هذيك القطرة هكايا، شغل عباك حكمتني la chair de poule. شوف والله شغل عباك شاف بيناتنا من باش médecin. شوف هذه كنت قرعت بها جيران نسمعهم شي يهضروا يقولوا هكايا.